السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله فيديو جديد على قناتي. غادي نشارك معكم تتمة ديال الفيديو يعني الماضي اللي كنت درت معكم الخبز ديال البرجر. دابا غادي ندير معكم كيفاش غادي نحضروا البرجر. كيف ما كتشوفوا كيجي زوين بزاف وكيجي يعني على طريقتي. كنتمنى يعجبكم وينال الاستحسان ديالكم، وكنتمنى تدعموني بال like والاشتراك في القناة وتبارطاجيو لي الفيديو مع الاهل والمعارف ديالكم. وبسم الله على بركة الله غادي نبداو ان شاء الله في المقادير. عندي واحد الكمية ديال اللحم اللي كيف ما شفتوا قطعته، ضروري كنديروا معاه شوية ديال الشحمه باش كتجينا الكفتة ديالنا فتية وكتجي لذيذة. كيف ما شفتوا طحنته في هذا ال hachoir اللي متعددة الاستعمالات، وضفت لي واحد الخيزوه وواحد البصله اللي حتى هما قطعتهم في ال hachoir. وهاد الكفتة غادي نسمها غير بالملحه والبزار، غادي نخليها، ما غاديش نحاول ندير فيها بزاف ديال الاضافات. صافي كيف ما شفتوا غادي نحاول نخلطها مزيان. صافي وهانتوما معايا. صافي كيف ما شفتوا من بعد ما خلطتها خديت هاد القالب ديال الحرشه اللي غادي بغيت نديرهم هكذا يجيوني مقادين. وكيف ما شفتوا غادي نحاول هكذا يعني نسطحهم باش كيجيو على القياس ديال هاد المرشم هذا. نتوما الا بغيتو ديروه بيديكم ماشي مشكل، المهم نتوما عينكم ميزانكم. صافي كيف ما شفتوا حاولت ندير نفرش ليهم واحد البلاستيكه باش غادي نديرهم في المجمد حتى كيشدوا راسهم مزيان، وعاد ان شاء الله غادي نحاول باش نطيبهم. وكيف ما شفتوا هذا الفيديو راه شحال هادي صراحة سجلته غير مع هاد الوضع اللي كان فات، هاد الزلزال اللي وقع. صراحة ما بقاش عندي الكان لهاد الشيء، صراحة شحال هادي درته. وكنترحم على الاموات ديالنا وكنتمنى لهم الصبر، لذويهم الصبر والسلوان. صافي كيف ما شفتوا درتو في الفريغو. خديت واحد 3 ديال البصلات كبار قطعتهم هكذا دوائر، وغادي ندير البصله caramélisée. غادي نحاول نديرهم في شي مقيله ونقص عليهم النار على الماء ونخليها حتى تكراميليزا. درت مع شوية ديال الملح والابزار. كيف ما شفتوا الكفتة ديالي من بعد ما جمدات وشدات راسها، خديت واحد المقلاه اللي سخنتها مزيان على النار، ما غادي نضيف حتى شي مادة دهنية، غادي نخليها غير الليدام ديالها طيب فيه. صافي كيف ما شفتوا غادي نحاول هكذا بحال نشويها في المقله. والنار بطبيعة الحال كتكون هكذا شوية عالية باش الكفتة ديالنا ما كتطلقش لينا الماء ديالها وكتبقى محافظة على يعني على المنافع ديالها. صافي كيف ما شفتوا كنحاولوا هكذا نبركوا عليها مزيان باش كطيب لينا من الداخل، وكنبقى مستمرة حتى كنكمل الكمية كاملة ديال الكفتة اللي عندي على هذا الشكل. من بعد ما طابت ليا الكفتة كنحاول ناخذ الفرماج ديال الساندويتش، وغادي نحاول كل كره كنحاول نحط فوقها مربع ديال الساندويتش باش الفرماج ديالنا كيذوب. الكفتة سخونة وكنحط عليها الفرماج باش كيذوب لينا يعني كيزيد يفتي لينا الكفتة. كيف ما شفتوا بطبيعة الحال هنا راه النار نقصها. صافي كيف ما شفتوا من بعد ما خرجت الخبز ديالي كيف ما شفتوا من على هذا الشكل كيفاش كيجي، راه كيجي زوين بزاف. كنتمنى لكم البنات من احسن تصوبوه في الدار. كيف ما شفتوا كيجي قطني وكيجي اقتصادي، زعما ما فيش شي مقادير كتير. كناخذ هكذا شوية ديال الخس اللي قطعته، شوية ديال المطيشه، وشوية ديال الصوص ديال البرجر، وعندي شوية ديال مايونيز وشوية ديال كيتشوب هو اللي خلطته. غادي ندهن به البرجر من التحت. ما شفتوا غادي نفرش هكذا الخس وندير طريفات ديال المطيشه او الطماطم. كما شفتوا البصله اللي درتها caramélisée كنخليوها حتى كتاخذ لينا هذا اللون الذهبي على هذا الشكل. نخليو النار منقوصه عليه وكنخليو بقاو مرة كنحركو حتى كتاخذ هذا اللون هذا. راه كتعطينا واحد المذاق البرجر كتجي هائل، واحد المذاق رائع. صافي من طبيعة الحال كنزيدو هكذا شوية ديال الصوص وكنحطوا الكفتة ديالنا والفرماج اللي من بعد هكذا مسخن وداب عليها على هذا الشكل. كنزيدو شوية ديال الصوص ديال البرجر باش كيجينا الهامبرجر ديالنا مشرب الصوص. صافي كيف ما شفتوا كيجي على هذا الشكل. كيجي هائل، وراكم عارفين الوليدات مع هاد الوصفات كيعجبهم بزاف. صراحة جا هائل وعجب وليداتي. صافي كيف ما شفتوا غادي ندوز القطعة الثانية. كما شفتوا كنفرج ندير شوية ديال الصوص اللي عبارة على المايونيز والكيتشوب، كنضيف الخس، كنضيف دوائر ديال الطماطم، وغادي نضيف من فوقها البصله caramélisée. كيف ما شفتوا غير جربوا هاد الطريقة هادي، وهاد البصله راه كتعطي واحد المذاق هائل. صافي كناخذ هكذا الكفتة ديالي من فوق المقله، كنحطها فوق البصله، وكنزيد شوية ديال الصوص. صافي كيف ما شفتوا حتى هاد الصوص كتعطي واحد المذاق هائل. صافي كيجي على هاد الشكل البرجر ديالي. غادي نعاود ندير معكم الاخيرة. صافي كنحاول ندهن بالصوص، وغادي نضيف الخس كيف ما شفتوا من بعد ما غسلته بطبيعة الحال ونشفتو. صافي كيف ما شفتوا على هذا الشكل. غادي نضيف الدوائر ديال الطماطم، كنتمنى اللي شاهد الفيديو ديالي يدير لي واحد البصيمه فضلا وليس امرا، ودعموني باللايك وبالاشتراك، لان البصيمات هي اللي كتخلي اليوتيوب كيقترح الفيديو على المشاهدين. من طبيعة الحال فضلا وليس امرا. صافي كيف ما شفتوا كنزيد شوية ديال الصوص. صافي وكان كيجي على هذا الشكل البرجر ديالي، فراه جا زوين بزاف كيف ما شفتوا. كنتمنى يعجبكم وينال استحسانكم. كنتمنى الى عجبكم المحتوى ديال القناة ديالي دعموني. بطبيعة الحال ضروري غادي نرافقو بشوية ديال الفريت وشوية ديال كيتشوب وشوية ديال الصوص ديال البرجر. صافي هذا هو الشكل النهائي ديالو. كنتمنى الى عجبكم الفيديو ديالي ولا عجبكم المحتوى ديال القناة دعموني وديروا لي اشتراك ولايك وتعليق يكون محفز. وبصحتكم وراحتكم، وان شاء الله الى فيديو قادم ان شاء الله. وكنطلبكم تسمحوا لي على هذه الغيبة الطويلة، لان مع هاد الزلزال صافي ما بقاش عندي الرغبة في هذا. كنتمنى ان شاء الله غادي نرجع. نتمنىكم تدعموني وتشجعوني ان شاء الله بحول الله. وبصحتكم وراحتكم، الى فيديو قادم ان شاء الله. دمتم في رعاية الله، والى الملتقى ان شاء الله. مع السلامة.